السلام عليكم، مرحبا بكم في تنوع وإبداع. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم نشارك معكم هذا الفيديو أو هذه الوصفة أو خلطة صحية ونافعة لضيق التنفس ونزلة البرد أو الكحة الخاوية اللي تجينا واحد الكحة صعيبة تيكون الصدر ديالنا عامر. هذه تساعدنا على التنفس وتتخوين الصدر ديالنا، كتغسل الرئتين. كنتمنى تتبعوا الفيديو الاخير وما تنسونيش من لايكات وفعلوا الجرس. وهذه هي الخلطه كنصنعوا منها هاد الكويرات بواحد العناصر اللي طبيعيه وصحيه ونافعه للصحه ديالنا، اللي موجوده وطبيعيه. كنتمنى تتبعوا الفيديو الاخير. هي كنصنعوا منها هاد الكويرات كنديرهم في قياس الحمصه كما كتشوفوا، اللي نافعين وصحيين. ما نقولش لكم راه كتداوي الرب، وانما كتخفف علينا الالام وضيق التنفس. كتحسوا بالنتيجه في الاستعمال الاول، في الكويره الاولى او الثانيه تتحسوا بالنتيجه. كنديرهم في هذا القياس كما كتشوفوا وكندردروهم في هذاك كنعاود نكوروهم ونرجعوهم للعرق السوس لهذيك الوصفه. هادو هما العناصر، 5 العناصر رئيسيين. يمكن لينا نزيدو 6 غنذكرها معكم من بعد. هذا الشانوج او الحبه السوداء اللي كنقوه من الشوائب اللي فيه والحجيرات، وهذا حب رشاد كما كتشوفوا. الكميه راه كتبقى على حسب كل واحد وشحال بغى يدير، كتنقيها وتخليها عندك لوقت الحاجه. هما كنطحنوهم، نطحنوا حب رشاد ونطحنوا الشانوج كما كتشوفوا. وغنحتاجوا عرق السوس، انا فات مني طحنته كامل. كلشي كيعرفوا تيكون عويدات سواء رقاق ولا غلاط، الاحسن يتشرى ويتطحن على اليد. انا فات مني دكيت كلشي. وهذا السمن الحي اللي عنصر رئيسي، ضروري يكون حي لفايت العام 2 و3 والفوق، هو اللي صالح لهذه الوصفه او هذه الخلطه الطبيعيه. وهذا العسل الحر اللي متوفر ليه العسل الحر يديروا، لما كانش العسل الحر يكتفي بالسمن. ما كانش السمن وكان العسل الحر يديروا، ولكن العنصر الرئيسي هو السمن، هو اللي نخلطوا به. دابا غندوز ندير السمن ونزيد عليه ديك العسيله الحره نخلطها معاه، ونزيد عرق السوس. بالنسبه لعرق السوس هو اللي تيكون كثير. مثلا درنا 3 المعالق ديال عرق السوس، كنديروا معلقه مع عمراج ديال حب رشاد ومعلقه مع عمراج ديال الحبه السوداء. ولو بغينا نعززوا هذه الوصفه كنزيدوها معلقه ديال فليو مطحون، كنقوه حتى هو ونطحنوه ونديروه. بالنسبه للحب رشاد والحبه السوداء او الشانوج باش يسخنوا لنا الصدر ديالنا وكيخلو تطلع ديك الكحه تطلع، يعني الصدر كيفرغ كيتنفس تحسي بالاستعمال. والعنصر الرئيسي هو السمن وعرق السوس. صافي كنخلطهم مزيان نعجنوهم وكندوزو نديرهم كويرات، وكنكونوا خلينا شويه من هذاك عرق السوس مطحون كنحطوه في واحد الاناء ونبقاو نكورو ونلوحو في وسطو مره كنحركوه باش هذوك الكويرات يتلبسوا لنا بعرق السوس بالبودره ديال عرق السوس. صافي تنكملوهم كاملين. كنا غادي نعطوا لشي وليد صغير، اما نقسموا الكويره ولا نديروهم كويرات صغار على حسب الوليدات اللي غيستعملوه، اما قد العدسه ولا قد جليبينه. صافي غير حبيبات صغار. من الاحسن تشرب بشي مشروب ساخن، بحال مثلا زعتر مطبوخ ولا اتاي ولا حليبه. صافي كتشرب ديك الحبيبه. ايوا هذا هو الوصفه ديالنا كيفاش كتجي حبيبات على هذا الشكل. راه كتعطي النتيجه ديالها من الاستعمال الاول، من النهار الاول تتعودوا تشوفوا النتيجه. تقدروا تشربوها تعودوا بخير وصافي وتقطعوها. كان شي حد اللي فيه الرب ويقدر يتبعها 40 يوم، راه تتبقى دائما تتخفف عليه وتتعطي النتيجه. كتمنى تتبعوا الفيديو الاخير وما تنسونيش من اللايكات والتعاليق، وتكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقاو في وصفه اخرى.